مقدمة. يناقش الكتاب القصير التالي بعض النصائح حول حسن الخلق للمرأة. إن تطبيق الدروس التي تمت مناقشتها سيساعد المسلم على تحقيق الشخصية النبيلة. وجاء في الحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 2003 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوصى بأن أثقل شيء في الميزان يوم القيامة حسن الخلق، وهي من صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من سورة القلم: وإنك لعلى خلق عظيم. ولذلك فمن واجب جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من أجل تحقيق الشخصية النبيلة. حياة متوازنة. في الآية التالية من القرآن الكريم يشرح الله تعالى درسا مهما للمسلمين ليتعلموه ويعملوا به. سورة القصص 28 الآية 77: وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة ومع ذلك فلا تنس نصيبك من الدنيا. لا يتوقع من المسلم أن يتخلى تماما عن العالم المادي ويركز فقط على الآخرة، حيث يتم اكتساب الآخرة من خلال استغلال العالم المادي بشكل صحيح. يمكن للمسلم أن يتمتع بملذات الدنيا باعتدال ما لم يمنعه ذلك من أداء واجباته أو اتباع سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن لا ينبغي للمسلم أن يفضل الاستمتاع بهذه الملذات على الاستعداد للآخرة. إن الاستعداد للمستقبل يجب أن يكون في مقدمة أولويات الإنسان، ويتحقق ذلك من خلال استغلال النعم التي لديه بالطريقة الصحيحة وفقا لتعاليم الإسلام. وينبغي الاستمتاع بالملذات الحلال من وقت لآخر من أجل إعادة شحن البطارية، ولكن لا ينبغي للإنسان أن يستمر في ذلك، لأنه لا شك سيشغله عن الاستعداد للآخرة حتى لو كانت حلالا. ويدل على ذلك في وسط هذه الآية حيث يذكر الله تعالى المسلمين بالثبات على أداء الأعمال الصالحة مع الاستمتاع بمتع الدنيا أحيانا. مهما اختار المسلم أن يفعل فإنه سوف يحاسب على أفعاله، وهذا هو الشيء المهم الذي يجب أن نأخذه في الاعتبار باستمرار. تصرف بعدل. في الآية التالية من القرآن الكريم يأمر الله تعالى المسلمين بالمحافظة على العدل في جميع الأحوال. سورة النساء الآية 135: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. وهذه صفة مهمة يجب على جميع المسلمين أن يتبنوها ويعلموها لمن يعولهم مثل أطفالهم. ويجب على المسلم أن يختار الخيار الصحيح في كل موقف حتى لو كان ذلك مخالفا لرغباته أو لرغبات الآخرين. ولا ينبغي للمسلم أن يختار الخيار الخاطئ لمجرد ارتباط شخص عزيز به. ولسوء الحظ فإن العديد من المسلمين يتصرفون بطريقة معينة غير مقبولة في الإسلام، ولكنهم يزعمون أن أسرهم راضية عنها. على سبيل المثال، ترتدي امرأة مسلمة ملابس غير لائقة وتدعي أن زوجها سعيد بما ترتديه من ملابس، ولكن هذا ليس هو الطريق العادل، فزوجها لن يحاسبها يوم القيامة إلا الله تعالى. ولذلك ينبغي عليهم وعلى جميع المسلمين أن يختاروا الطريق العادل، وهو الطريق الذي يرضي الله تعالى، لا يرضي أنفسهم أو غيرهم. وهذا لا يعني أنه يجب على المرء أن يتشاجر مع الآخرين حول القضايا، ولكن ينبغي عليهم أن يشيروا للآخرين إلى الطريق العادل ويذكرونهم أن من واجبهم اختياره، فلا طاعة لمخلوق إذا أدى ذلك إلى معصية الخالق. يجب على المسلمين ألا يتصرفوا وفقا لرغباتهم الخاصة، ولا أن يعملوا على إرضاء أقاربهم وأصدقائهم من منطلق ولاء في غير محله. وعليهم أن يعدلوا في سبيل الله تعالى، وأن يختاروا ما يرضاه على غيره. أعمال الخير. الآية التالية من القرآن الكريم توضح أهمية تقديم المساعدة بحسب استطاعتك وقوتك. سورة الإسراء الآية 28: يا وإن عرضت عنهم أي المحتجين تنتظر رحمة من ربك التي ترجوها فقل لهم قولا لينا. ولا ينبغي للمسلم أن يعتقد أبدا أنه يجب على المرء أن يساعد الآخرين مثل الصدقة بشكل كبير حتى يكون ذلك أمرا ذا أهمية عند الله تعالى.
وعلى المسلم أن يتذكر أن كل ذرة من الخير مكتوبة وسوف تؤجر. وتأكد ذلك في سورة الزلزلة الآية 7: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. وفي الواقع أكد النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم على مساعدة الآخرين في كل شيء صغيرا كان أو كبيرا في أحاديث لا حصر لها. على سبيل المثال نصح في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 1956 أنه حتى التبسم ليريح الآخرين فإنه يكتب صدقة. وحديث آخر في صحيح مسلم برقم 2342 يفيد أن أجر التصدق بتمر واحد مثل جبل. ومن المهم أن نلاحظ أن الإسلام يؤكد على جميع أشكال الأعمال الخيرية بما في ذلك المساعدات العاطفية والجسدية والمالية. لذلك يجب على المسلمين دائما مساعدة الآخرين حسب طاقتهم، ولا يمكن لأحد أن يدعي أنه ليس لديه القدرة على تقديم نوع من الصدقة، فكل شيء مقبول عند الله تعالى كبيره كان أم صغيرا. سفراء الإسلام ومن واجب جميع المسلمين أن يمثلوا الإسلام بالطريقة الصحيحة والأفضل، وهذا الواجب أكثر أهمية في العصر الحديث، حيث يظهر الإسلام في كثير من الأحيان على أنه دين سيء عندما يكون بعيداً عن ذلك. تشير الآية التالية من القرآن الكريم إلى بعض الخصائص التي يجب على جميع المسلمين تبنيها حتى يتمكن بقية العالم من مراعاة تعاليم الإسلام الحقيقية والسلمية. سورة النحل الآية 125: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. الأمر الأول أن يكون لدى المسلم الحكمة، وهذا يعني أنه لا ينبغي عليهم الحصول على المعرفة عن الإسلام فحسب، بل يجب عليهم تطبيقها عمليا في حياتهم، ولا ينبغي لهم أن يعظوا الآخرين بما لا يمارسونه هم أنفسهم. هذا النوع من المعرفة ليس مفيدا لأنه سيكون له تأثير ضئيل على شخصية ومعتقدات الآخرين. أولئك الذين يؤثرون على الآخرين يفعلون ذلك لأنهم يتصرفون بناء على معرفتهم، وهذا هو العلم النافع الحقيقي. وتشير هذه الآية أيضا إلى أنه يجب على المرء أن يقدم التوجيه الجيد للآخرين، وهذا يسلط الضوء مرة أخرى على أهمية القيادة بالقدوة، لأن هذه هي أفضل طريقة لتعليم الآخرين. عندما يتحدث المسلم عن أمور دنيوية أو دينية ينبغي أن يفعل ذلك بعلم واحترام. ينبغي للإنسان أن يعرف الأخلاق الحميدة التي أمر بها الإسلام من خلال كلام المسلم. يجب عليهم استخدام الكلمات الرقيقة واللطيفة وعدم اللجوء أبداً إلى الكلام القاسي أو المبتذل. المسلمون الذين يتصرفون بهذه الطريقة يجعلون الآخرين يعتقدون أن الإسلام يعلم هذا النوع من السلوك، وسوف يشجع الشباب المسلم على التصرف بطريقة مماثلة. لذلك من المهم بالنسبة للمسلمين أن يتحدثوا دائما بطريقة لطيفة ومحترمة في كل جانب من جوانب حياتهم. وعلى المسلمين أن يدركوا أنهم جميعا ممثلون للإسلام، فمن واجبهم أن يتصرفوا بما يليق بهذه المنزلة النبيلة، حيث سيحاسبون على ذلك يوم القيامة. الافتراضات في الآية التالية من القرآن الكريم يحذر الله تعالى المسلمين من تجنب الافتراضات السلبية عن الآخرين، لأنها يمكن أن تؤدي إلى خطايا مثل الغيبة والافتراء والكذب. سورة الحجرات 49 الآية 12: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثما. من المهم العمل بهذه النصيحة خاصة في يومنا هذا وعصر وسائل التواصل الاجتماعي. يمكن لافتراض سلبي واحد أن ينتشر بسهولة إلى الآخرين ويسبب مشاكل للأشخاص المعنيين. من الأفضل دائما تفسير الأمور بطريقة إيجابية طالما أن هناك مجالا للقيام بذلك. فقط عندما تكون الأدلة دامغة وواضحة يمكن قبول الافتراض السلبي، ولكن حتى في هذه الحالة من الأفضل أن يهتم المرء بشؤونه ويتجنب مناقشتها، وهذا سوف يساعد المرء على تحسين إسلامه. وقد جاء ذلك في حديث في سنن ابن ماجه برقم 3976:
إذا كان الافتراض مرتبطاً بشخص مثل الأشخاص الذين يعولهم، فيجب عليهم معالجة المشكلة بطريقة لطيفة من أجل معرفة الحقيقة الحقيقية بدلاً من القفز إلى الاستنتاجات، لأن هذا غالباً ما يسبب المزيد من المشاكل. بالإضافة إلى ذلك، يجب على المسلمين دائماً حماية إخوانهم المسلمين من خلال تجنب المواقف التي يمكن أن يتم فيها افتراض افتراضات سلبية عنهم. وهذه صفة ممتازة يجب أن نتحلى بها، حيث يحمي الإنسان من الذنوب المحتملة. ويرجى أن من حفظ غيره من الذنوب يحفظه الله تعالى من الذنوب وسوء عواقبها في الدارين. البشائر السيئة. وفي حديث للإمام البخاري في الأدب المفرد برقم 909 أن النبي صلى الله عليه وسلم حذر من الالتفات إلى الشؤم، فإن هذا التصرف من قبيل الشرك بالله تعالى، يعني الشرك، بل ينبغي التوكل على الله تعالى. والانتباه إلى الطالع يعني أنه يؤثر على سلوك الإنسان وأفعاله. على الرغم من أن السحر الأسود والعين حقيقيان، إلا أنه من المهم أن نفهم أنه لا شيء في الكون من رفرفة ورقة الشجر إلى طلوع الشمس يحدث إلا باختيار الله تعالى وإرادته. ولو حاول الخلق جميعا أن يحدثوا أمرا ما مثل إيذاء أحد، لما استطاعوا تحقيقه إذا لم يأذن الله تعالى بحدوثه. وكذلك لو أراد الخلق جميعهم أن ينفعوا أحدا لم يستطيعوا ذلك إلا أن يشاء الله تعالى. وقد نص على ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 2516. ولذلك ينبغي للمسلم أن يثبت على عدم التطير أو الخوف من السحرة، فإنهم لا يستطيعون أن يحدثوا ما لم يرد الله تعالى حدوثه. بل ينبغي للمرء أن يبقى ثابتا على طاعة الله تعالى الصادقة، ويستمر في أعماله واختياراته المشروعة، ولا يستعيذ إلا من المنكرات على سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع كامله، واثقا بنصر الله تعالى. ولا ينبغي لهم أن يلجأوا إلى الأشخاص والأشياء التي تتعارض مع ذلك، لأن ذلك لن يؤدي إلا إلى جنون العظمة والمتاعب، وهو ما يكون في معظم الحالات أسوأ من خوفهم الأولي. كن مستقلا في العالم الحديث، غالبية النساء المسلمات الغير المتزوجات مستقلات. يدرس الكثير منهم في معاهد تعليمية، ويعملون بدوام جزئي أو كامل، ويتحكمون في حياتهم ومسؤولياتهم مثل دفع فواتيرهم الخاصة. يسافرون إلى أماكن مختلفة مثل العمل والمدرسة بمفردهم دون الاعتماد على الآخرين. ولكن من الغريب أن العديد من النساء بعد الزواج يفقدن هذا الاستقلال. تبدأ العديد منهن في الاعتماد بشكل كبير على أزواجهن لمشاركتهن في كل ما يقمن به، مثل التسوق أو الأنشطة الأخرى التي غالبا ما يقمن بها بسعادة عندما لا يكن متزوجات. على الرغم من أنه يجب على الزوجين قضاء وقت ممتع معا لأن هذا جزء من الزواج الناجح، إلا أن هناك فرقا بين ذلك والاعتماد الكامل على الزوج إلى درجة أنهم لم يعودوا قادرين على القيام بالأشياء البسيطة التي كانوا يقومون به أنفسهم عندما يكونون غير متزوجين. وهذا النوع من التبعية المفرطة والعوز ليس صحيا، ولا ينبغي للمرأة أن تصبح هكذا. إن العوز يؤدي إلى كثرة المطالب من الزوج، مما يؤدي بدوره إلى كثرة الخلافات وحتى الطلاق. إن البقاء مستقلا أثناء وجود علاقة حب مع الزوج سوف يتجنب هذه المشكلات، ويمكنهم من تنمية ثقتهم في جميع جوانب حياتهم. لذلك يجب على المرأة أن تتذكر أنه بنفس الطريقة التي عاشت بها بشكل مستقل عندما كانت غير متزوجة لعقود من الزمن، يمكنها ويجب عليها الاستمرار في القيام بذلك أثناء زواجها. إنهم لا يفعلون ذلك، ولا ينبغي لهم أن يصبحوا معتمدين بشكل مفرط على أزواجهن. سيحترم الزوج دائما الزوجة المستقلة أكثر من الزوجة المحتاجة بشكل مفرط. ومن غير المرجح بشكل كبير أن يستفيد الزوج من زوجة مستقلة مقارنة بزوجة شديدة الاحتياج. كن إيجابيا. وفي حديث موجود في صحيح مسلم برقم 3645 أوصى الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم المسلمين أن لا يبغضوا المسلمين حتى لو كان فيهم صفة سلبية يكرهونها،
فلا شك أنهم سيكونون فيهم أخلاق جيدة أخرى يفعلون مثل. وهذا مبدأ مهم يجب العمل عليه خاصة في الزواج. ولا ينبغي للمسلم أن يلاحظ باستمرار الصفات السلبية التي يمتلكها شريكه، وبدلاً من ذلك عليهم أن يحاولوا التركيز على الخصائص الإيجابية التي يمتلكونها. سيؤدي هذا إلى تحسين العلاقة بين الزوجين، وفي الواقع سيؤدي هذا الموقف إلى تحسين العلاقات بين جميع الناس. وهذا لا يعني أن يتجاهل المرء ذنوب الآخرين أو لا يشجع الآخرين على تحسين أنفسهم، فهذا جانب من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وهو واجب على جميع المسلمين حسب علمهم. ولكن معناه أنه لا ينبغي لهم أن يكرهوا شخصاً لأنه كان فيه صفة سلبية، فقد يتركونه مع مرور الوقت، ولأنه لا بد أن يكون فيهم أخلاق جيدة أيضاً. يجب عليهم بدلاً من ذلك أن يكرهوا الصفة السلبية وليس الشخص. إن امتلاك هذه العقلية الإيجابية سيساعد أيضاً أولئك الذين يمتلكون خصائص سلبية على التخلي عنها، في حين أنه إذا أظهر المرء الكراهية تجاه الآخرين فقد لا يتغير إلى الأفضل بسبب العناد. الأفضل والأسوأ. وفي حديث موجود في الأدب المفرد للإمام البخاري برقم 323 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوصى من خير الناس ومن شرهم. خير الناس من ذكر الله تعالى عند مراقبته. وهذا في الواقع يشير إلى تطبيق تعاليم الإسلام عملياً بإخلاص. ومن التزم بتعاليم الإسلام بنية غير صحيحة فإن الله تعالى يمنع الآخرين من الإعجاب بها على النحو المبين في هذا الحديث. وقد دل على ذلك حديث موجود في صحيح مسلم برقم 6705، وفيه أن الله تعالى ينشر حب العبد أو بغضه في أنحاء العالم عن طريق الملائكة. فإذا أراد المسلم الحب والاحترام من الآخرين فواضح من هذا الحديث أن ذلك لا يكون إلا في طاعة الله تعالى العملية، وهذا يشمل تنفيذ أوامره واجتناب نواهيه ومواجهة القدر بالصبر على سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الناس من يفرق بين الناس ويدعو الآخرين إلى الذنوب. ومن المهم بالنسبة للمسلمين ألا يتصرفوا بهذه الطريقة سواء عن قصد أو عن غير قصد، فإن انتقاد الناس أمام الآخرين كأقاربهم لا يؤدي إلا إلى العداوة بين الناس حتى لو لم يقصد ذلك. لذلك من المهم بالنسبة للمسلمين أن يتحدثوا فقط عن الأشياء التي تهمهم وأن يتجنبوا انتقاد الآخرين علنا، لأن ذلك قد يجعلهم من أسوأ الناس وفقا لهذا الحديث. ومن قاد غيره إلى المعصية لم يزد من إثمه إلا على قدر من عمل بدعوته. وهذا ما يؤكده حديث موجود في صحيح مسلم برقم 2351. فالواجب على المسلمين أن يعملوا الخير ويدعوا إلى الخير أيضاً. إخفاء الناس. ومن المهم للمسلمين أن يعملوا بسنة مهمة من أحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، هو عندما ينتقد المرء الآخرين من أجل تلقين الناس درساً، مثل انتقاد طفل من أجل تلقين طفل آخر درساً. ومن الأفضل عدم ذكر الأشخاص بالاسم، لأن ذلك قد يؤدي إلى العداوة بين الناس، مما يؤدي إلى كسر العلاقات. وهذا ينافي غرض النصيحة الذي هو توحيد الناس وتحسين طاعة الله تعالى وسلوكهم مع الناس. كلما انتقد النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم الآخرين بشكل بناء من أجل تلقين الناس درساً لم يسمهم. ومثال ذلك ما في الأدب المفرد للإمام البخاري برقم 430. وهذا جانب من ستر عيوب الآخرين مما يستر الله تعالى عيوبهم. ويؤكد ذلك حديث موجود في سنن أبي داود برقم 4893. ولا يصح ذكر الأشخاص بأسمائهم إلا من أجل تحذير الآخرين وحفظهم من الأذى. اللعن. وفي حديث موجود في الأدب المفرد للإمام البخاري برقم 316. وقد حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من أن اللعنين لن يكونوا شهداء ولا شفعاء يوم القيامة، وهاتان المحطتان لهما مرتبة عالية سيحرم منها اللاعن. المسلمون وخاصة النساء
يلعنون الأشياء عندما يكونون في مزاج سيء. وهذه عادة سيئة، حيث يدعون زوال رحمة الله تعالى من شيء أو شخص، وهذا يخالف تعاليم الإسلام وصفات الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. والحقيقة أنه عندما طلب منه أن يلعن غير المسلمين، أجاب بأنه لم يرسل من الله تعالى لاعنا، بل رحمة بالناس. ويؤكد ذلك حديث موجود في الأدب المفرد للإمام البخاري برقم 321. كما أن من دعا برفع رحمة الله تعالى عن غيره فهو على الأغلب أن تزول عنهم، لأن هذا ينفيه سلوك المؤمن الحقيقي الذي يجب أن يحب لغيره ما يحب لنفسه، حسب الحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 2515. وفي الواقع فقد حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث فقد جاء في سنن أبي داود برقم 4905 أن اللعنة ترجع إلى من نطق بها إذا كان الشخص أو الشيء الذي لعنه لا يستحقها، وفي الغالب لا يستحقها. لذلك يجب على المسلمين ألا يتغاضوا عن هذه الذنب ويتأكدوا من عدم لعن الأشياء، لأن هذه ليست من صفات المسلم الحقيقي. وعليهم بدلا من ذلك أن يسيروا على خطى النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بالرغبة والدعاء بأن تنزل رحمة الله تعالى على الجميع، وهذا يؤدي إلى نزول رحمة الله تعالى عليهم. وقد ثبت ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 1924 بنات، وفي حديث موجود في الأدب المفرد للإمام البخاري برقم 78 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم بشر الوالدين بالجنة إذا قام بتربية ابنتين بشكل صحيح. ومن المدهش أن الكثير من المسلمين وخاصة الآسيويين يرغبون دائما في الإنجاب، وقد تبنوا عقلية الجاهلية المتمثلة في عدم السعادة عندما يكون لديهم بنات، على الرغم من أن البشرى المذكورة في هذا الحديث وغيرها لم تصل فيما يتعلق بالأبناء. من المقبول الاعتقاد بأن أحد الوالدين سيشدد على ابنته أكثر من ابنه، خاصة في هذا اليوم وهذا العصر، ولكن مع ذلك هذا لا يعني أن الآباء المسلمين يجب أن يكونوا أقل سعادة إذا كان لديهم ابنة بدلا من الابن. وعليهم أن يتذكروا أن واجبهم هو تربية أبنائهم وتوجيههم وفق تعاليم الإسلام وعدم الضغط على مصيرهم، لأن ذلك ليس في أيديهم. وكراهية إنجاب البنات هي عقلية جاهلة تتناقض تماما مع تعاليم الإسلام. والحقيقة أن كراهية إنجاب البنات هو موقف المشركين، وينبغي للمرء أن يتجنب صفاتهن بأي ثمن. سورة النحل 16 الآيات من 58 إلى 59. وإذا بشر أحدهم بالأنثى اسود وجهه وكظم حزنا يختبئ من الناس من سوء ما أخبر به. وعلى المسلم أن يتجنب تبني هذه العقلية ويكتفي بدلا من ذلك بأي طفل يرزق به، حيث أن هناك الكثير من المتزوجين الذين ليس لديهم أطفال. لا تجسس في الآية التالية من القرآن الكريم أمر الله تعالى المسلمين بعدم التجسس على بعضهم البعض. سورة الحجرات 49 الآية 12. ولا تجسسوا. وذلك عندما يقوم الإنسان بالاستعلان عمدا عن الأشخاص أو الشيء ليكتشف أشياء لا تعنيه، وهذا السلوك لا يؤدي إلا إلى المزيد من الذنوب مثل الغيبة والبهتان. وفي حديث موجود في صحيح البخاري برقم 6064 أمر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم المسلمين على وجه التحديد بعدم التجسس على بعضهم البعض، وأشار إلى أن ذلك يمنع المسلمين من العيش في وئام. وهذه العادة ستمنع المسلم دائما من استكمال إيمانه، لأنه لا يمكن تحقيق ذلك دون الابتعاد عن الأشياء التي لا تعنيه. وقد جاء ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 2317. فالتجسس يؤدي إلى كشف عورات الآخرين، وهو ما يؤدي في حديث سنن ابن ماجه برقم 2546 إلى كشف عيوب النفس وفضائحها العلنية. ولذلك فالأفضل للمسلم أن يركز على ما يعنيه كإصلاح عيوب نفسه. وبنفس الطريقة التي يكره بها المسلم أن يتجسس عليه الناس، فلا ينبغي له أن يتجسس على الآخرين.
الشر ضد الخير في الآية التالية من القرآن الكريم يشرح الله تعالى درسا مهما للمسلمين ليتعلموه ويعملوا به. سورة 41 الفصلات، الآية 34. ولا يستوي العمل الصالح والسيء، ادفع الشر بالذي هو أفضل، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ومن السهل الرد على الشر بالشر، ولكن ما يميز المسلم هو عندما يرد الشر بالحسنة، وهذا هو سنن الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. من المهم أن نفهم أن التصرف بهذه الطريقة لن يقلل أبدا من رتبة الشخص بأي شكل من الأشكال، ولولا ذلك لما تصرف النبي محمد صلى الله عليه وسلم بهذه الطريقة. بل إن الحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 2029 يشير إلى أن من رد السيئة بالحسنة مثل العفو عن الآخرين رفعه الله تعالى عزا. لذا فإن هذا الموقف لا يفيد الآخرين فحسب، بل الأهم من ذلك أنه يفيد المسلم نفسه. بالإضافة إلى ذلك، كما تشير هذه الآية، إذا اتخذ شخص ما هذا الموقف فسوف يجد أن أولئك الذين لا يعاملونه بشكل جيد سوف يخجلون في النهاية من أفعالهم ويغيرون موقفهم. حتى أصعب القلوب الروحية تتأثر في النهاية عندما تعامل بهذه الطريقة. على سبيل المثال، عندما يسيء الزوج معاملة زوجته بطريقة بسيطة، فمن الأفضل لها أن تتجاوز الرد السلبي وترد بدلا من ذلك بطريقة لطيفة، وهذا سيجعل الزوج يحترم زوجته ويحبها أكثر. عندما يظهر أحد زملائك في العمل أخلاقا سيئة، فمن الأفضل أن تظهر له صفة المسلم الحقيقي من خلال الرد بالأخلاق الحميدة. عندما يتصرف الشخص بهذه الطريقة، فإن الأشخاص من حوله سيحترمونه ويحبونه أكثر مما يجعل حياته أسهل. ولكن عندما يرد الشخص الشر بالشر، فإنه سيواجه دائما المزيد من الشر من الآخرين، وهذا لن يؤدي إلا إلى جعل حياته أكثر صعوبة في كلا العالمين. وهذا أمر واضح تماما إذا تأمل المرء في هذا الأمر للحظة. من المهم أن نلاحظ أنه عندما يتجاوز الآخرون الحدود، يجب على المرء أن يدافع عن نفسه وينفصل عن المعتدي. ولكن حتى في هذه الحالات ينبغي للمرء أن يلتزم بحسن الخلق. خطاب لطيف في الآيات التالية من القرآن الكريم أمر الله تعالى النبيين الكريمين موسى وهارون عليهما السلام أن يقولا لعدو الله تعالى فرعون قولا لينا. سورة 20 طه، الآيات من 43 إلى 44. اذهبا كلكما إلى فرعون، وبالفعل فقد تجاوز، وقال له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. وبالفعل فقد تجاوز، وقال له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. وهذا جانب مهم من جوانب الخطاب الذي يجب أن يتبناه المسلم الناجح، وينبغي استخدامه في جميع جوانب الحياة. ومن المهم أن نفهم أن التحدث بلطف يفيد المتحدث أكثر من أي شخص آخر، ولن يقتصر الأمر على حصولهم على البركات والثواب من الله تعالى وبالكلام اللطيف يقيهم من النار فحسب، فالكلمات هي السبب الرئيسي لدخول الناس النار حسب الحديث الموجود في سنن ابن ماجه برقم 3973، ولكنها تفيد الإنسان المتحدث في الشؤون الدنيوية أيضاً. فمثلاً، الزوجة التي تتحدث بلطف مع زوجها تجد أن زوجها سيحبها ويحترمها أكثر مما لو استخدمت ألفاظاً قاسية. هناك فرصة أكبر بكثير لأن تلبي الزوجة طلباتها من قبل زوجها إذا استخدمت خطاباً لطيفاً. من المرجح أن يطيع الأطفال والديهم ويعاملوهم باحترام عندما يتم التحدث إليهم بلطف. من المرجح أن يساعد زملاء العمل الشخص الذي يتحدث معهم بلطف. والأمثلة لا حصر لها. نادراً ما تكون هناك حاجة إلى كلمات قاسية. في معظم الحالات سيكون الكلام اللطيف أكثر فعالية من الكلمات القاسية. وعلى المسلم أن يتذكر أنهم لن يكونوا أفضل من النبي صلى الله عليه وسلم، ولن يكون الشخص الذي يتحدثون إليه أسوأ من فرعون. لذلك ينبغي عليهم اتباع الأمر في هذه الآية والتحدث بلطف مع من يتعاملون معه.
إذا كانوا يرغبون في التأثير على الآخرين بطريقة إيجابية وتحقيق الأشياء التي يرغبون فيها في الدنيا والآخرة. أهمية الصلاة. وفي حديث في جامع الترمذي برقم 2618 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم حذر من أن بين الإيمان والكفر ترك الصلاة المكتوبة. ولسوء الحظ أصبح ترك الصلوات المفروضة أمرا شائعا جدا بين المسلمين، وخاصة النساء الذين يستخدمون أعذارا سيئة للغاية لتبرير ترك صلواتهم المفروضة، مثل القضاء أو التواجد في مناسبة تقام فيها الصلوات المفروضة. وإن كانت إقامة الصلوات المفروضة واجبة، إلا أن فعل هذه الأشياء الأخرى ليس بواجب. إذا كان المسلم الذي يشارك في معركة لا يستطيع ترك الصلاة المفروضة، فكيف يصدق أن هذه الأعذار الواهية سيقبلها الله تعالى يوم القيامة؟ وقد حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 413 من أن أول ما يسأل عنه يوم القيامة هو الصلاة المكتوبة. إذا فشل أحد في إقامة صلاته المفروضة، فمن المرجح أن يفشل في هذا اليوم. وبالإضافة إلى ذلك، فقد أوضح القرآن الكريم أن إقامة الصلاة المفروضة هي التي تحاول دون الوقوع في حياة الضلال، بمعنى أن إقامة الصلاة المفروضة هي الخطوة الأولى لحياة ناجحة تؤثر على كل جانب من جوانب حياة الإنسان. إذا فشل أحد في هذا الواجب فلن ينتقل إلا من مشكلة إلى أخرى. سورة العنكبوت الآية 45. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. أبقي الأمور بسيطة. وفي حديث موجود في الأدب المفرد للإمام البخاري برقم 245 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوصى المسلمين بتيسير الأمور وعدم التعسير. وهذا يعني أنه يجب على المسلم دائما أن يعيش حياة دينية ودنيوية بسيطة. الإسلام لا يطلب من المسلمين أن يثقلوا أنفسهم في أداء الأعمال الصالحة، ولكنه يعلم البساطة. وينبغي للمسلم أولا أن يجتهد في أداء واجباته التي لا شك أنه في وسعه، فإن الله تعالى لا يكلف مسلما ما لا يطيقه. وثبت ذلك في سورة البقرة الآية 286. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وبعد ذلك يجب عليهم تخصيص بعض الوقت من يومهم لدراسة التعاليم الإسلامية حتى يتمكنوا من العمل بالقرآن الكريم وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم حسب قوتهم. وهذا يؤدي إلى محبة الله تعالى، وقد ثبت ذلك في حديث موجود في صحيح البخاري برقم 6502. فإذا أصر المسلم على هذا السلوك، فإنه سيوفر له الرحمة التي تؤدي جميع واجباته تجاه الله تعالى والناس، ويجد الوقت للتمتع بمتع الدنيا باعتدال. هكذا يسهل المسلم الأمور على نفسه. وإذا كان لهم عيال كالأطفال، فعليهم أن يعلموهم ذلك، مما يسهل عليهم الأمور أيضا. إن إرهاق النفس يجعل الأمور صعبة، ويمكن أن تدفع المرء إلى الإقلاع عن التدخين، في حين أن كثرة الاسترخاء ستصعب الأمور عليهم، ويخسرون رحمة الله تعالى في الدارين. مثالا يحتذى به ومن المهم لجميع المسلمين وخاصة الوالدين أن يعملوا بما ينصحون به الآخرين. ومن الواضح إذا قلب المرء صفحات التاريخ أن أولئك الذين تصرفوا وفقا لما بشروا به كان لهم تأثير أكثر إيجابية على الآخرين مقارنة بأولئك الذين لم يكونوا قدوة. وأفضل مثال هو النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، الذي لم يمارس ما يبشر به فحسب، بل التزم بهذه التعاليم بشكل أكثر صرامة من أي شخص آخر. فقط بهذا الموقف سيكون للمسلمين مثل الأمهات تأثير إيجابي على الآخرين. على سبيل المثال، إذا حذرت الأم أطفالها من الكذب لأنه خطيئة ولكنها غالبا ما تكذب أمامهم بنفسها، فمن غير المرجح أن يعمل أطفالها بنصيحتها. سيكون لأفعال الشخص دائما تأثير على الآخرين أكثر من تأثير كلامه. من المهم أن نلاحظ أن هذا لا يعني أن المرء يحتاج إلى أن يكون مثاليا قبل تقديم المشورة للآخرين، ويعني ذلك أنه يجب عليهم أن يسعوا بإخلاص للعمل وفقا لنصائحهم الخاصة قبل تقديم المشورة للآخرين.
وقد بين القرآن الكريم أن الله تعالى يكره هذا السلوك. سورة الصف 61 الآية 3: كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. بل لقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في صحيح البخاري برقم 3267 من أن رجلا أمر بالمعروف وتركه ونهى عن المنكر وعمل به عوقب في الجحيم. لذا فمن الضروري لجميع المسلمين أن يجتهدوا في العمل بنصائحهم بأنفسهم ثم ينصحون الآخرين بأن يفعلوا الشيء نفسه. إن القدوة هي سنة جميع الأنبياء عليهم السلام، وهي أفضل طريقة للتأثير على الآخرين بطريقة إيجابية. الحفاظ على العلاقات، ومن المهم للمسلم أن يحافظ دائما على العلاقات مع الناس سواء من الأقارب أو غير الأقارب، لأن هذا واجب مهم جدا على جميع المسلمين. والآيات والأحاديث الدالة على ذلك كثيرة، منها ما في جامع الترمذي برقم 1909 وفيه التنبيه على أن من قطع رحمه لا يدخل الجنة، أي إذا قطع المسلم علاقته لسبب دنيوي. وحتى لو أساء شخص آخر التصرف فيجب على المسلم تحذيره وتشجيعه على التوبة الصادقة. يجب عليهم أن يكرهوا سلوكهم السلبي ولكن لا يكرهوا الشخص، حيث أن هناك دائما فرصة للتوبة الصادقة. وعليهم أن يبتعدوا عن هذا الشخص فقط إذا ثبتوا على معصية الله تعالى. ولكن حتى ذلك الحين يجب عليهم دائما إظهار اللطف والاحترام لهم. وفي الحالات التي يحتاجون فيها إلى المساعدة ينبغي للمسلمين أن يساعدوا بقدر استطاعتهم، لأن هذا الإحسان قد يكون سببا في الرجوع إلى الله تعالى بالطاعة الصادقة. ولا يجوز للمسلم أن يبتعد عن إنسان لسبب دنيوي، فإن هذا السلوك مهلك. بل ينبغي للمرء أن يجتهد في إكمال إيمانه فقط بالحب والبغض والعطاء والمنع في سبيل الله تعالى. وقد جاء ذلك في حديث موجود في سنن أبي داود برقم 4681. نشر القيل والقال في الآية التالية من القرآن الكريم يحذر الله تعالى المسلمين من الاستماع إلى الآخرين أو نشر النميمة عنهم. سورة النور الآية 15: إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. وللأسف أصبحت هذه سمة شائعة جدا بين المسلمين اليوم. لا يقوم الأشخاص بذلك شخصيا فحسب، بل يتم ذلك الآن عبر وسائل التواصل الاجتماعي. ومن المهم للمسلمين ألا يستمعوا للنميمة، وذلك بتحذير من يثرثر بهم. إذا أصر الآخرون فلا ينبغي عليهم الاستمرار في مرافقتهم، حيث يتم الحكم على الشخص من خلال الشركة التي يحتفظون بها. وقد تم التحذير من ذلك في حديث موجود في سنن أبي داود برقم 4833. وهذا يعني أنه يتخذ صفات صاحبه. إذا رافق المرء الثرثارين ففي معظم الحالات سيصبحون أيضا كذلك. ومن المهم أيضا أن نفهم أن من يثرثر لشخص ما فإنه بلا شك يثرثر به للآخرين أيضا. ولذلك ينبغي للمسلم أن ينصح الآخرين بعدم النميمة. لا ينبغي لهم أن يقبلوا النميمة على أنها حقيقية، ولا يجب أن يتصرفوا بناء عليها أو يكافحوا لمعرفة ما إذا كانت صحيحة. وينبغي عليهم ببساطة تجاهل ذلك. وبالإضافة إلى ذلك لا ينبغي للمسلم أن يثرثر بنفسه أبدا، لأن النميمة تتكون أساسا من المعاصي مثل الغيبة والبهتان، وكلها من كبائر الذنوب التي قد تدخل صاحبها النار إذا لم يغفر الله تعالى وصاحبها. وقد دل على ذلك حديث موجود في صحيح مسلم برقم 6579. وأخيرا لا ينبغي للمسلمين نشر المعلومات داخل المجتمع حتى لو كانوا يرغبون في تحذير الآخرين من خطر ما دون التأكد أولا من صحة التقرير. وقد سبق بيان ذلك في سورة الغرفات الآية 6 من القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
لا ينبغي للمرء أن يقوم ببساطة بإرسال المعلومات دون التأكد من صحتها، لأن ذلك قد يعتبر خطيئة ولن يؤدي إلا إلى التسبب في معاناة الآخرين. لذلك بدلاً من مساعدة الآخرين، فإن هذا الشخص لا يؤدي إلا إلى المزيد من المشاكل. معايير للنساء في الآية التالية من القرآن الكريم يوضح الله تعالى تعليماً مهماً في الإسلام، وهو أن أشرف الناس وأفضلهم هو الأكثر تقوى. سورة الحجرات 49 الآية 13. يا أيها الناس إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وذلك عندما يجتهد الإنسان في تنفيذ أوامر الله تعالى والامتناع عن نواهيه، ويواجه القدر بالصبر على سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لسوء الحظ خدع الشيطان العديد من النساء في مناقشة وضع المرأة مقارنة بالرجال. على الرغم من ذلك، فقد منح الإسلام المرأة شرفاً لم تمنحه أي مؤسسة أو عقيدة أخرى على الإطلاق، مثل وضع الجنة، وهي النعيم المطلق تحت قدمي المرأة أي أمها. ويتأكد ذلك في حديث في سنن النسائي برقم 3106، وفي حديث آخر في جامع الترمذي برقم 3895 أوصى النبي صلى الله عليه وسلم أن خير الناس من أداوى نفسه الزوجة الأفضل. وهناك أمثلة أخرى لا حصر لها، لكن النقطة الجديرة بالملاحظة هي أنه لا ينبغي للمرأة أن تهتم بمقارنة نفسها بالرجال، لأن هذا ليس ما يريده الله تعالى، بل ينبغي للمرأة أن تجتهد في التقوى، فإذا حققتها تكون أفضل من كل رجل أو امرأة أقل تقوى منها. هذا هو المعيار الذي يفصل من هو المتفوق. وواضح من هذه الآية أن الأمر لا يقتصر على الرجال فقط. إذا قلب المرء صفحات التاريخ فسوف يلاحظ مسلمات عظيمات ركزن على هذه المهمة بدلاً من الجدال والمناقشة حول الاختلافات بين الرجل والمرأة. ونتيجة لذلك أصبحوا أفضل من الغالبية العظمى من الرجال والنساء. وحتى لو منحت المرأة المسلمة كل الحقوق التي حلمت بها حتى ذلك الحين، فلن يجعلها ذلك أفضل من غيرها حتى تتبنى التقوى، وهذا واضح تماماً عند مراقبة الأخبار ومن يتصرف كما يحلو له. وهذه الحقيقة سوف تصبح واضحة وضوح الشمس في العالم القادم. ولذلك إذا أراد المسلم أن يتفوق على غيره فليطلب ذلك بالتقوى لا بالمجادلة والمجادلة. أفضل الناس في الآية التالية من القرآن الكريم يوضح الله تعالى أنه لا يحكم على شخص أفضل من غيره بسبب وضعه الاجتماعي أو ثروته أو أي شيء دنيوي آخر. سورة الحجرات 49 الآية 13. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إنما يجعل المسلم أفضل من غيره هو تقواه، وذلك عندما يجتهد الإنسان في تنفيذ أوامر الله تعالى والامتناع عن نواهيه، ويواجه القدر بالصبر على سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لذلك لا ينبغي للمسلم أبداً أن ينظر بازدراء إلى الآخرين معتقداً أن ممتلكاتهم الدنيوية تجعلهم أفضل أو متفوقين بأي شكل من الأشكال. ولسوء الحظ فقد تبنى العديد من المسلمين هذه العقلية من خلال التصرف بناء على الممارسات الثقافية لغير المسلمين من خلال إنشاء فرق وأخوات. إنهم ينضمون إلى عائلاتهم عن طريق الزواج بناء على هذه الممارسات الثقافية بدلاً من أن يبنوا قرارهم على تعاليم الإسلام. على سبيل المثال، حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم المسلمين في حديث موجود في صحيح البخاري رقم 5090 من أنه لا ينبغي للإنسان أن يتزوج لأسباب معينة بما في ذلك من أجل النسب، ولا ينبغي لهم أن يتزوجوا إلا من أجل التقوى. وقد أدى الالتزام بهذه الممارسات الثقافية المختلقة إلى زيادة معدل الطلاق بين المسلمين مع مرور الوقت. ولذلك ينبغي للمسلم أن يسعى إلى أن يكون أفضل من غيره من خلال تبني تقواهم وزيادتها، ولكن لا ينبغي لهم أبداً أن يفتخروا بما وصلوا إليه، فإن الكبرياء يفسد تقواهم ويقودهم إلى النار.
وهذا ثابت في حديث موجود في صحيح مسلم برقم 265. علاج الأطفال على قدم المساواة، وفي حديث موجود في صحيح مسلم برقم 4185 تم التأكيد على أهمية المساواة بين الأطفال. وفي الواقع أشار النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم إلى أنه إذا أراد أحد الوالدين أن يكرمه أبنائه على قدم المساواة فعليه أن يعاملهم على قدم المساواة، بمعنى أن ما يعطيه هو ما سيحصل عليه. لذلك يجب على الآباء ألا يرتكبوا خطأ تفضيل طفل على آخر علناً، لأن هذا لا يؤدي إلا إلى العداوة وتمزق العلاقات. وعليهم أن يسعوا إلى معاملتهم على قدم المساواة، مثل شراء الهدايا لهم. المرة الوحيدة التي يجوز فيها شراء الهدايا لطفل واحد فقط هي في المناسبات الخاصة مثل أعياد الميلاد. لا ينبغي للوالدين أبداً انتقاد طفل واحد علناً أمام إخوتهم، ولا يجب عليهم مقارنة سلوك أطفالهم علناً، لأن ذلك سيؤدي أيضاً إلى العداء بين الأشقاء. في الواقع يجب تطبيق هذا الموقف على جميع العلاقات. عندما يعامل الشخص الناس بعدل، فإنه سيجد أنهم أيضاً يعاملون بالعدل من قبل الآخرين. سيؤدي هذا الموقف دائماً إلى تقوية الروابط بين الناس، وخاصة داخل العائلات. معاملة الآخرين بلطف. وفي الحديث الموجود في الأدب المفرد للإمام البخاري برقم 119 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوصى أن المرأة كثيرة التطوع والصيام تدخل النار بسبب أذى الناس بها خطابها. وعلى العكس من ذلك، فإن المرأة التي أدت واجباتها وصدقت قليلاً وحسنت معاملة الناس دخلت الجنة. لسوء الحظ يعتقد الكثير من المسلمين أن أعمالهم الصالحة التطوعية ستنقذهم من العقاب على الرغم من ارتكابهم خطايا ضد الآخرين مثل الغيبة والافتراء. ومن المهم أن تعلموا أن من يتصرف بهذه الطريقة إنما يتنازل عن أعماله الصالحة للآخرين من خلال الإثم في حقهم، حتى لو كان يعتقد أنه سينال النعيم من خلال أعماله الصالحة التطوعية. ستقام العدالة يوم القيامة، ومن ظلم الآخرين سيضيع حسناته ويكسب ذنوب ضحاياه، وهذا قد يؤدي بهم إلى جهنم. ويؤكد ذلك حديث موجود في صحيح مسلم برقم 6579. يجب على المسلمين أن يتذكروا ذلك، وأن يركزوا أكثر على معاملة الآخرين باحترام مثل ما يريدون أن يعاملوهم قبل أن يجتهدوا في الأعمال الصالحة التطوعية. الثراء الحقيقي. وفي حديث في سنن ابن ماجه برقم 4137 أوصى النبي صلى الله عليه وسلم أن الغنى الحقيقي ليس في كثرة الدنيا، ولكن في الرضا بالحياة والقناعة. من المهم بالنسبة للمسلمين أن يفهموا أن كونهم راضين وغنيين حقاً لا يرتبط بكمية الثروة أو الأشياء الدنيوية مثل الملابس التي يمتلكونها. في الواقع السعادة التي يحصل عليها المرء من شراء شيء جديد مثل الأحذية الجديدة غالباً ما تزول بعد بضعة أيام، وتبدأ الرغبة في الحصول على السعادة من شيء آخر باللعب في أذهانهم. هذه الرغبة في الحصول على المزيد تجعل الشخص محتاجاً، وهي كلمة أخرى للفقراء. ومن ناحية أخرى فإن الشخص الغني يكتفي بما يملك. هذا هو الشخص الذي ليس محتاجاً، وبالتالي فهو غني. وهذا لا يعني أنه لا ينبغي للإنسان أن يرغب في الأشياء الدنيوية أو يحصل عليها، وهذا يعني أنه لا ينبغي عليهم البحث عن السعادة الحقيقية في تلك الأشياء. ومن أجل الحفاظ على هذا الموقف خاصة في الأوقات الصعبة، ينبغي للمسلم أن يعمل بالحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 2513، والذي ينصح المسلم أن ينظر إلى من يملك أقل منه حتى لا يكفر ويمنع من ذلك. نفاذ الصبر أثناء الصعوبات أيضاً. يثق وقد ذكر الله تعالى في الآيات التالية من القرآن الكريم أن المؤمنين الحقيقيين هم الذين وفوا بعهدهم وأماناتهم. سورة المؤمنون 23 الآيات 1-8. يا لقد أفلح المؤمنون والذين هم لأماناتهم وعهدهم هم حافظون.
إن نقض الوعد دون سبب وجيه علامة النفاق لحديث موجود في سنن النسائي برقم 5023. ولذلك يجب على المسلمين أن يفيوا بالعهود التي قطعوها مع الله تعالى، وهي العيش في طاعته باتباعه على خطى الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، والوفاء بوعودهم للناس. من المهم أن نلاحظ أنه يجب على الوالدين دائما الوفاء بوعودهم لأطفالهم. إذا لم يفعلوا ذلك فإنهم يعلمون أطفالهم فقط أن الإخلال بالوعود أمر مقبول في الإسلام. ومن واجب الوالدين تعليم أبنائهم الأخلاق الحميدة. إن الوفاء بالأمانات هو سمة مهمة أخرى للمؤمن الناجح. لا ينبغي للمسلم أن يعتني بأمانة الناس فحسب، بل الأهم من ذلك أن يحافظ المسلم على أمانة الله تعالى لهم. وكل نعمة يملكونها بما في ذلك جسدهم وعائلتهم هي أمانة يجب أداؤها. وأفضل طريقة للقيام بذلك هي استخدام كل نعمة وفقا لتعاليم الإسلام، وهذا ما سيسأل عنه الناس يوم القيامة. استخدم طاقتك في الآية التالية من القرآن الكريم. يذكر الله تعالى المسلمين باستخدام الموارد التي أعطيت لهم بشكل صحيح، مثل قوتهم البدنية، من أجل القيام بالأعمال الصالحة، وليس مجرد الاعتماد على الآخرين لمساعدتهم. سورة النجم الآية 39. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وهذا ينطبق على الأمور الدنيوية والدينية، فمن المعلوم أن الإنسان في أغلب الأحوال لا ينال من الدنيا إلا الخير إذا عمل له، وكذلك المسلم ينال الخير في الآخرة إذا سعى إليه. ولا شك أن أشياء معينة تنفع المسلمين حتى بعد وفاتهم، كالصدقة عنهم، وهذا ما يؤكده حديث موجود في صحيح البخاري برقم 2760. لكن الاعتماد على الآخرين فقط لمساعدة المسلم في الأمور الدنيوية والدينية ليس هو العقلية الصحيحة التي يجب امتلاكها، ولم يكن هذا سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بالإضافة إلى ذلك، لا ينبغي للمسلمين أن يحضروا ببساطة بعض التجمعات الدينية شهريا دون أن يسعوا للتغيير نحو الأفضل متوقعين الخلاص بها، وليس هذا هو منهج السلف الصالح. فينبغي للمسلم أن يجتهد في نفع نفسه بالطاعة الصادقة لله تعالى، وتنفيذ أوامره، والاجتناب عن نواهيه، ومواجهة القدر بالصبر على سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فلا يبقوا غافلين عن الاستعداد للآخرة قبل أن يصلوا إلى اليوم العظيم خالي الوفاض. زيارة المرضى. هناك أحاديث كثيرة عن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم تتحدث عن فضل زيارة الآخرين وخاصة المرضى. فمثلا حديث في جامع الترمذي برقم 969 يفيد أن من عاد مريضا في سبيل الله تعالى صباحا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي، ومثله إذا أمس وأعطي لهم روضة في الجنة. ومع أن هذا بلا شك عمل عظيم، إلا أنه من المهم للمسلم أن يقوم بهذا العمل الصالح أولا لوجه الله تعالى فقط، وإذا فعلوا ذلك لأي سبب آخر، كأن يفعلوا ذلك حتى لا ينتقدهم أقاربهم، فقد خسروا الأجر. كما يجب عليهم استيفاء آداب وشروط الزيارة حسب تعليم الإسلام حتى ينالوا أجرهم. فمثلا بالنسبة للمريض، لا ينبغي أن يطول بقاؤهم في البيت مما يسبب المتاعب للمريض وأقاربه، وعليهم أن يضبطوا أفعالهم وأقوالهم حتى يتجنبوا جميع أنواع الذنوب كالنميمة والغيبة والقذف. وينبغي عليهم تشجيع المرضى على الصبر ومناقشة المكافآت المرتبطة به، ومناقشة الأمور المفيدة في الدنيا والآخرة بشكل عام. فقط من يتصرف بهذه الطريقة ينال الأجر المبين في أحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا فشلوا في ذلك، إما أنهم لن ينالوا أي أجر، أو قد يبقون مع خطاياهم اعتمادا على سلوكهم. سورة النساء الآية 114. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم رسول الله محمد وعلى آله وصحبه الكرام.